اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعتي وتصلح بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتلهمني بها رشدي وترد بها ألفتي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربني إلى حبك. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا واغننا بفضلك عمن سواك واشفنا من كل داء وارحم موتانا وانصرنا على أعدائنا وافتح لنا أبواب الخير والبركة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة بلا حساب ولا سابقة عذاب، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين إلى